بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. المطالب عند ابو جعفر يبقى يعاني، يبقى مقصر. ها المطالب عند ابو جعفر يبقى يعاني، يبقى مقصر. المطالب عند ابو جعفر يبقى يعاني، يبقى مقصر. ها المطالب يبقى يعاني، يبقى مقصر. المطالب بعد ايه يبقى مقصر. المطالب بالزبالة، بالزبالة، بالزبالة. وشيل ذبة اللي ما يدرس أصول. قالها إن أبو جعفر على لسان المقتول، والمقتول اسمه محمد وصي بستاد العقول. شهيد الأول الثاني قال طلبت الفحول. يبرز طالب هو الغالب بالعلوم ما تزول، بس يظهر هو بدليله اتباعه ما يطول، اتباعه ما يطول. بالزبالة وشيل ذبة اللي ما يدرس أصول. قالها إن أبو جعفر على لسان المقتول، أول مقتول اسمه محمد وصي بستان العقول. شهيدي الأول الثاني قال طلبت الفحول. يبرز طالب هو الغالب بالعلوم ما تزول، بس يظهر هو بدليله اتباعه ما يطول. ها اتباعه ما يطول، اتباعه ما يطول، اتباعه ما يطول، اتباعه ما يطول. المطالب عند أبو جعفر يبقى يعاني. يبقى يعاني، المطالب بعد، المطالب له قيادة، له قيادة، له قيادة وله تقليد. عن درب بالك تحيد الكلام اللي وجهاه، انتبه به هو قيد. العالم هو بعلومه حجه قالها الشهيد، لازم تتبع انت صاحب هذا العلم الفريد، بس تتبعه وبدليله باخره تصبح صعيد. من تتبعه بالك تغفل انت بالدنيا طريد، انت بالدنيا طريد، انت بالدنيا طريد. الله له قياده وله تقليد، عن دربه بالك تحيد. له قيادة وله تقليد، عن دربه بالك تحيد. الكلام اللي وجهاه انتبه به هو قيد. العالم هو بعلومه حجه قالها الشهيد، لازم تتبع انت صاحب هذا العلم الفريد. اي بس تتبعه وبديله باخره تصبح صعيد. من تتبعه بالك تغفل انت بالدنيا طريد. انت بالدنيا طريد، انت بالدنيا طريد، انت بالدنيا طريد. المطالب عند ابو جعفر يبقى يعاني. بعد المطالب المطالب هذا الديدن، هذا الديدن، هذا الديدن مو من هسه، من ايام المعصومين. رغم التشريد واهاته نبقى بالحق متمسكين. دوس الكوثر بالحق قله والكثره ويا الباطلين. اسعى ربك كثف جهدك بالك تصعد 30، بالك تصعد 30. مثل الاصحاب اللي التحقوا ونصروا بالطف الحسين، مثل الاصحاب اللي التحقوا ونصروا بالطف الحسين. هذا ديدن مو من هسه، من ايام المعصومين. رغم التشريد واهاته نبقى بالحق متمسكين. لو سلكوا درب الحق قلة والكثره والباطلين. لو سلكوا درب الحق قلة والكثره والباطلين. اسعى ربك، كثف جهدك، بالك تنصاع التتلين. مثل اصحاب اللي التحقوا ونصروا بالطف الحسين. مثل اصحاب اللي التحقوا ونصروا بالطف الحسين. نصروا بالطف الحسين، ونصروا بالطف الحسين. نصروا بالطف ونصروا بالطف. المطالب عند ابو جعفر يبقى يعاني. ايه المطالب عندك كتبه، عندك كتبه، عندك كتبه، عندك كتبه حاطت بيه هزقت يا ناس الافات. مو عنوانه بالنت هو، واصلا ماكو مؤلفات. مو حجه بداية دلالة، مو حكاية ويا حكايات. لا صوت ولا صوره فيديو، لا مسموع ومرئيات. لا بحث ولا طالب عنده، لا شفنا منهم صلوات. لا بحث ولا طالب عنده، لا شفنا منهم صلوات. ولا شفنا منهم صلوات، ولا شفنا منهم صلوات. الله عندك كتبه حاطت فيه هزقت يا ناس الافات. عندك كتبه حاطت فيه هزقت يا ناس الافات. مو عنوانه بالنت هو، واصلا ماكو مؤلفات. مو حجه بلا يا دلالة، مو حكاية ولا حكايات. لا صوره ولا صوره، لا صوت ولا صوره فيديو، لا مسموع ومرئيات. لا بحث ولا طالب عنده، ولا شفنا منهم صلوات. لا بحث ولا طالب عنده، لا شفنا منهم صلوات. لا شفنا منهم صلوات، لا شفنا منهم صلوات. المطالب عند ابو جعفر يبقى يعاني. الله المطالب يبقى يعاني.